بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن الكف. تمام. ايه الحاجات اللي هنتكلم عنها في الكف؟ الديفينيشن والباثوفيسيولوجي والكوزز والدياجنوز والكلاسيفيكيشن والديفرنشال دياجنوزز. كالعادة، اول حاجة عندنا الكف الديفينيشن موست سيبتوم اوف شيست ديزيز، يعني حوالي من 80 ل 90% من الديزيز اللي بتحصل في الشيست بيكون اسوشيتد معاها الكف. وده ساين سيبتوم مهمة جدا للديزيز، ولازم نعرفها ازاي بتحصل عشان نقدر نشخص ونعرف ايه الديفرنشال دايجنوز بتاعنا. عبارة عن defensive mechanisms that clear airway from mucus and inhaled foreign body through explosive expiration. تمام. يعني بيحصل عندي ايه؟ ان القف بتنظف الاير واي من الميوكس او الفورين بادي اللي دخل الاير واي ده، عن طريق ان هي بتعمل exclusive expiration. تمام. يعني بتعمل ايه؟ بتعمل ان هي بتحبس الهواء، وبعد كده بتروح مطلعاه مع الاكسبيريشن عشان يدفع الفورين بادي ده لبره، او يدفع الميوكس اللي قافل الاير واي لبره. يبقى الديفينيشن بتاعنا تاني: most common symptom of chest disease defense mechanism that clear airway from mucus and inhale foreign body through exclusive expiration. الاتيولوجي بتاعنا يا اما يحصل ان اريتيشن ليه او اشغل الكف ريفلكس عن طريق الريسبتور بتاعته، او حاجات سنترال ان انا اشغل السنتر بتاع الكف اللي موجود في المظله، او هيستيريكال. تمام. يبقى ده الكوزز بتاعتنا. نتكلم عن حاجة مهمة جدا: الكف ريفلكس. هنتكلم بقى عن شوية حاجات ازاي بيحصل كف ريفلكس، وايه الستبس بتاعته، وايه الخطوات متتالية، وايه الميكانيزم بتاعه. الكف ريفلكس عبارة عن اريتيشن للكف ريسبتور اللي موجودة في الريسبيراتور سيستم، سواء كانت ابر او لور. وكمان عندي اكسترا ريسبيراتوري كوزس وريسبيراتوري كوزس. عندي من بره الريسبيراتوري او مداخل الريسبيراتوري، لان انا عندي ريسبتور في البريكارديوم، وعندي ريسبتور في الاسوفاجس، وعندي ريسبتور في البلوره. فالحاجات دي كلها جايه من بره الريسبيراتوري سيستم. تمام. جايه من بره اللنج. وكمان عندي ريسبتور داخل اللنج. يبقى عندي اكسترا ريسبيراتوري وعندي ريسبيراتوري. بيقول لك هنا الكاف contributing factor in spread of infectious disease زي التي بي. الكاف ممكن تنقل التي بي الاورجانيزم بتاعي من مكان لاخر، عن طريق ان هي بتعمل اكسكلوزيف ميكانيزم ده، فالاورجانيزم بينتقل من مكان لاخر. تمام. الباثوفيسيولوجي بقى ايه الستبس بتاعت الكف بتاعي. اول حاجه الفيز بتاعي انسبيراتوري ميكانيزم. اول حاجه ان انا باخد initial deep breathing واوقفه. اخش على الستيبس التانية اللي هي comprehensive mechanism، ان انا بعمل كلوجر للابيجلوتس عشان احبس الهواء في اللنج. يبقى انا بعمل ايه؟ بعمل كلوجر للابيجلوتس تو انتراب اير ويزين لنج. تمام. يبقى كومبريسيف ميكانيزم ده بيحبس، بحاول ازود البريشر داخل اللنج اكتر واكتر عشان يبقى ايه؟ اكسكلوسيف. ان انا اكسبلوسيف اللي هو قوة اندفاعية. طول ما البريشر بيعلى داخل اللنج، فقوة الكف هتكون اعلى. بعد كده اكسبلوسيف ميكانيزم، خلاص بقى الستيب الاخيرة ان انا بفتح الابيجلوتس، بقفل الكلوجر بتاع النيزوفارنكس، بعمل الاكسبيريشن بتاعي بيكون من خلال الماوس مع النوز. تمام. بقفل النوزوفارنكس عشان الميوكس ما يطلعش في النوز، عشان انا عاوزه يطلع منين؟ من الماوس بتاعي. تمام. يبقى عندي الثلاثه ستيبس بتاعي: اول حاجه بعمل ديب انسبيريشن، بعد كده كومبريسيف ميكانيزم ان انا بقفل الكلوجر عشان احبس الهواء في اللنج عشان ازود البريشر، بعد كده اكسبلوسيف ميكانيزم ان انا بفتح الجلوتس، بقفل النيزوفارنكس، بعمل انسبيريشن من خلال اكسبيريشن من خلال الماوس مع النوز. تمام. يبقى كده ده الثلاثه ستيبس بتاعتي اللي بيحصل اثناء الكف. الكف ريفلكس بقى بيتكون من ايه؟ ده الكف ريفلكس بيقولك عباره عن characterized by complexity and plasticity. الكف ريفلكس احنا عارفين اي ريفلكس ارك بيكون عباره عن ريسبتور وافرنت وسنتر وافرنت، وبعد كده الافكتور ماسل. يبقى الكف ريسبتور، ودي عندنا ثلاثة ريسبتور اللي هي رابيد ادابتنج ريسبتور وسلو ادابتنج ريسبتور والسي فايبر. الافرنت بتاعنا بيكون الفيجاس، الكفر السنتر بيكون موجود معانا في المظله، والافرنت والافكتور اورجان اللي هي المصل بتاعتي.
ايه الستبس بتاعتي؟ اول حاجه ان انا بعمل فيزيكال او كيميكال ستيموليشن. فيزيكال او كيميكال ستيموليشن، الكيميكال ستيموليشن زي الانترلوكين والسيتوكاين او الدراجز بتعمل ستيموليشن للسي فايبر، للسي فايبر. اما الفيزيكال هي الميكانيكال، بتعمل اريتيشن للسلو والرابيد ادابتنج ريسبتور، فبتعمل الانيشيشن للريفلكس ارك. ايه الميكانيكال؟ تعمل فازو كونستريكشن، تعمل اديما، تزود الميوكس، فبالتالي الحاجات دي كلها بتشغل السلو والرابيد ادابتنج ريسبتور. تمام، يبقى الكيميكال حاجه والفيزيكال اللي هي الميكانيكال حاجه. بيعملوا اريتيشن للريسبتور بتاعتي السي فايبر، والسي فايبر موجوده كمان في الاير واي بلورا والبريكارديوم والاسوفجاس. تمام، يبقى الحاجات دي كلها السي فايبر بتستجيب للكيميكال، وعندنا ثرو ادابتنج والرابيد ادابتنج بيستجيبوا للميكانيكال. بعد كده خلاص انا عملت اريتيشن للريسبتور، عندي كيميكال، عندي ستيمولاي، بعد كده عملتهم اريتيشن. الامبلس بتاعتي بتمشي خلال مين؟ الفيجاس نيرف، الافرنت تو كاف سنتر في البرين ستيم اللي هو موجود في المضلع. تمام، يبقى المين اللي بينقل الافرنت بتاعي الفيجاس. تمام، الكورتكس بتتحكم في ايه؟ بتتحكم ان هي تعمل الاونج فولنتري، يعني انا بسمح ان انا بكح فولنتري وانا مش عاوز اكح في السماعه، فدي الفانكشن الاوليه بتعمل انهبيتنج للكف، ودي الفانكشن الثانيه. يبقى الكورتكس بتعمل كنترول للبوس الكتنج تو ليميت ديجري، عشان اقدر احافظ، ولازم كل حاجه يكون ليها سنتر بيأمرها وبينهيها، بيقلل ويزود ويتحكم في الديجري بتاعها. يبقى الكورتكس بتعمل حاجتين، هي الاونج فولنتري، بتعمل انهبيشن للكف لو انا مش محتاجها. بعد كده الافكت فروم ذا سنتر تو اورجان افكتور، اللي هي مين الاورجان اللي بتشتغل معايا؟ الديافرام والابدومين والباك والماسل اوف رانكس اند ابر ريسبيراتوري والانتراكوستال ماسل. يبقى الحاجات دي كلها بيوصل لها الافرنت عشان تستجيب وتعمل عندي كف، عشان تعمل اكسكلوسيف ميكانيزم او اكسكلوسيف اكسبيريشن. تمام، بتحاول ان هي تعلي البريشر جدا داخل اللنج، تحبسه لفتره اطول عشان تقدر تدفع الفورن بادي او الميوكس او الحاجه اللي شغلت عندي الريفلكس ارك بتاع الكف. الميوكوسيلولار كريلانس بتعمل كليرنج للبرونكال سيستم عشان يحافظ عليه ان هو كلين وما يكونش فيه ميوكاس كتير يقفله. الاسبيريشن ان اكت الكف ريفلكس بروتكت لانج افكتفلي. لو انا عندي الكف ريفلكس ده باظ، ايه المشكله اللي ممكن تحصل؟ هيحصل عندي لايف ثريتنينج اسبيريشن نمونيا، خصوصا في العيانين اللي عندهم ستروك. تمام، العيان اللي عنده ستروك بخاف جدا من الاسبيريشن نمونيا، او العيان اللي داخل العمليات وخد بنج كلي انستيزيا، فبالتالي بخاف برضو من ستروك، لان الكف ريفلكس بيحصل له انهبيشن، بخاف من الاسبيريشن نمونيا لانها لايف ثريتنينج كونديشن. ايه الفاكتور اللي افكتنج الكليرنج كومبتنس؟ ايه الفاكتور افكتنج ايه الكاف ريفلكس، او اللي هي تحافظ على الكاف ان هو يفضل شغال والاير واي بتاعي يكون تمام وزي الفل؟ اول حاجه الاير واي بيتنسي او الاير واي اوبستراكشن، هو اتقفل ولا لا؟ وكمان البرونكال كولابسبيليتي، هل البرونكال تري بتاعي محافظ على اليومن بتاعي ولا مقفول حصل له كولابس؟ اللونج فوليوم بتاعتي التوتال كاباسيتي والاكسبيريشن والريسبيريشن والريزيرفوال فوليوم، الحاجات دي كلها بتكون عندي لو هي اقل من النورمال، فبالتالي طبيعي ان العيان ده يكون عرضه ان هو يحصل له ديزيز او كف ويشغل الكف ريفلكس. بعد كده ريسبيراتوري واللارنجال ماسل فانكشن، عشان بقدر احافظ ان هو ما يحصليش اسبيريشن. تمام، خصوصا اللارنجال ماسل. بعد كده الاماونت اند فيسكوسيتي اوف ميوكس، كل ما الاماونت يكون زياده كل ما اكون ان انا عندي كف زياده، كل ما الفيسكوسيتي تكون اعلى كل ما الكف تكون اصعب. تمام، فبالتالي الفاكتور افكتنج دي اوبستراكشن اوف اير واي، برونكال كولابسبيليتي، لانج فوليوم، ريسبيراتوري ولارنجال ماسل فانكشن، والاماونت والفيسكوسيتي بتاعه الميوكس. الكلاسيفيكيشن بتاعت الكف يا اما تبع للسكريشن يا اما تبع للانست. طبعا للانست اكيوت وسب اكيوت وكرونيك، والاكيوت بيكون اقل من 3 اسابيع، والسب اكيوت من 3 ل 8، والكرونيك اكتر من 8 اسابيع. والوقت ده الكلاسيفيكيشن ده عالمي وريستريكتد جدا. تمام، ريستريكتد بالوقت جدا، يعني 3 اسابيع، يعني 3 اسابيع بالظبط، ما لا تحتمل الزياده او الاقل. تمام، واما هو حاجه كلاسيفيكيشن انترناشونال. بعد كده السكريشن دراي والبروتكتيف بيكون معاها اكسبكتريشن اكتر من 30 ملي بالليتر.
مليلتر. الميوكس ده الاكسبكريشن ده ممكن يكون ميوكس، ممكن يكون سيرس، ممكن يكون بيرلنت، ممكن يكون بلادي، ممكن يكون برونيكال كاست. تمام. ممكن يكون معاه ميوكس، ممكن مكان معاه ميه وميوكس، ممكن يكون باس، ممكن يكون بلادي، ممكن برونيكال كاست. تمام. الكوز بتاعتي اكيوت وكرونيك او بالمونري او اكسترا بالمونري. ان ازاي ايه الحاجات اللي بتعمل اكيوت وايه الحاجات اللي بتعمل كرونيك. الحاجات اللي بتعمل اكيوت هنقسمها لحاجتين، يا اما ابر يا اما لور. الحاجات اللي بتعمل اكيوت في الابر ريسبيراتوري تراكت، اكيوت انفكشن موستلي فيرال، اللي هي الكومن كولد والالرجيك ديزيز. يبقى الكومن كولد هو الاكيوت في الابر ريسبيراتوري تراكت. اللور اير واي بيكون الحاجات الاكيوت ازمه، لانها في اكسازربيشن، ان هو بتحصل عن طريق اتاك، اسبيريشن او انهيليشن، اللي هو الاكسيدنت والفاير. تمام. ان انا بعمل انهيليشن لحاجه اللي هي توكسين عشان بيجي لي اكيوت كف. تمام. بعد كده الحاجه الكرونيك، يا اما ابر يا اما لور. ايه الحاجه اللي في الابر ريسبيراتوري؟ كرونيك انفلاميشن، كرونيك رانايتس وساينوسايتس، وكمان فوكال كورد ديسفانكشن وابستراكتيف سليب ابنيا. الحاجات دي كرونيك في الابر ريسبيراتوري واي، وانتوا خدتوها في الاي ان تي. لور اير واي بيكون كرونيك نون اوبستراكتيف برونكايتس زي السي او بي دي. تمام. والازمه ويز اذر ايزينوفيليك، يعني في ازمه وفي نون ازماتيك ايزينوفيليك ديزيز، يعني بتيجي نفس المانيفستيشن بتاعت الازمه بس هي مش ازمه. يبقى ده خدنا كده الكرونيك والاكيوت في الابر ريسبيراتوري واللور ريسبيراتوري. بعد كده ازاي نعمل دايجنوزز للكف؟ باخد هيستوري، ان انا العيان بيشتكي فباخد منه السيبتوم. الاكزامينيشن بشوف العيان وبفحصه عشان اوصل للساين. بعد كده بعمل انفستيجيشن. الهيستوري بساله هل هو بيشتكي من الحاجه دي من اول ما اتولد، سيبتوم بريزنت فروم بيرث، ده بيرمننت، حاجات زي اللي هو بدا معاه من الصغر زي البرونكال ازمه. تمام. فاميلي هيستوري، فاميلي هيستوري عشان اشوف هل هو عنده بوزيتيف فاميلي هيستوري ولا لا. آه اللي هو upper respiratory tract disease، فانيوجوال chest site neuromuscular disease، لانها النيوروماسكولار ديزيز ان انا عندي مثلا مايسينيا جريفيس، ان حصل عندي مشكله في النيوروماسكولار جانكشن، فحصل عندي مشكله، فدي بتكون معاها بوزيتيف فاميلي هيستوري في الفيميل. السيبتوم والساين اللي هي اسوشيتد مع في الشيست، ولازم اسال عليها وهي ضروريه جدا: بريزيستنت مويست كاف، وبريسلسنس اللي هي الديزنيا، والنسبيراتور سترايدر، وويسز، وفوكال ساين ان شيست. بعد كده بنقل على حاجه تانية اللي هي القريب منه اللي هو الجي اي تي، اكسس فوميتنج وديسفيجيا وفينجر كلابينج وفيلاتروس رايف. انفستيجيشن بعمل ايمجنج او لاب او سكوب. الانفستيجيشن ايمجنج اللي هي الاكس راي والسي تي، وبعد كده اللاب بيكون ليفر فانكشن تيست. الاكس راي ما بستخدمهاش كتير عشان هي ما بتبينش ذا موست كومن كوز، ان هي ملهاش علاقه قوي نوت ريليف ذا موست كومن كوز اوف كاف اللي هي اسيد ريفلكس وازمه، بات يوزد ان لانج كانسر ونمونيا، عشان بشوف اللانج كانسر. لو اللانج كانسر بيكون فيه ماس ونمونيا بيكون فيه كونسوليديشن. بيكون الاكس راي مهمه في الساينس زي الساينس انفكشن. السي تي عشان تديكت كوز اوف كورونيك كاف ويز نون ابيرنت كوز. السي تي دايجنوستيك جدا وبقدر اوصل من خلالها للحاجات اللي مش باينه ومش قادر اوصل للكوز بتاعها. بعد كده اللونج فانكشن تيست او بالمونري فانكشن تيست عن طريق السبيرومتري، ده سيمبل ونون انفيزيف تيست دايجنوستيك للازمه والسي بي دي. بخلي العيان ينفخ في حاجه معينه وبحسب الفوليوم، سواء كان فورسيت او اكسبيراتوري وانسبيراتوري وريزيدوال فوليوم، والحاجات دي كلها بحسب الفوليوم بتاعي من خلال التنفس، وبقدر اوصل هل هي اللنج فيها مشكله ولا لا من خلال معادلات حاجات بسيطه كده. اقدر اوصل للكوز واعمل ديفرنشال دايجنوز ما بين الازمه والسي او بي دي. بعد كده اللاب بعمل سي بي سي عشان اليوكوسايتوز بكتيريال انفكشن والليمفوبينيا الفيرال انفكشن، لان احنا عارفين ان الفيروس بيقلل الليمفوسايت، والبكتيريا بيقلل اليوكو، بيزود عدد الوايت بلاد سيلز. سبيوتم كلتشر، ان انا باخد السبيوتم واعمل له كلتشر، لو كان ميوكس بشوف الكلر بتاعه تو ديتكت تايب اوف بكتيريا. تمام. بناء على اللون بتاع السبيوتم بقدر اوصل لنوع الانفكشن. سكوب تيست اللي هو برونكوسكوب او لانجيوسكوب او رينوسكوب، فمن خلالها بقدر اشوف ايه المشكله او الباثولوجي، من خلال ان انا بخش اشوف في البرونكس او اللارynx او
رينوسكوب. The most common cause of protective cough airway disorder. تمام، يبقى البروتكتيف كاف الاساسيه بيكون airway disorder. الكاف يا اما دراي يا اما بروتكتيف، والبروتكتيف دي بقيس الكواليتي كوانتيتي بتاعه السبيوتم عشان اقدر اوصل من خلالها واعمل ديفرنشال دياجنوزز، وكمان الكاركتر بتاع السبيوتم هل هو ميوكويد بس، يعني ميوكس بس، ولا ميوكو بيرنت ميوكس ومعاه بص عشان اقدر اشوف هل في بكتيريا وفي انفلاميشن ولا لا. الكف ان سيجاريت سموكر ده بيكون دوز ريليتد، يعني على حسب السموكينج الشخص ده هل هو هيفي سموكر ولا لا. اير واي اوبستراكشن بيكون معاه ديجيتال كلابنج وهاليتوزيس اللي هو تغير في ريحه البق، وجنرالايزد او لوكال كورس كريبيتيشن. يعني ايه كورس كريبيتيشن؟ يعني الكريبيتيشن بتاعته او الكرانكل بتاعه الشيست بتاعه كانه بيشخشخ كانه بيشرب شيشه. تمام، فبالتالي بسبب ان هو بيكون فيه ميه فبيعمل كريبيتيشن. يبقى الشخص اللي هو اير واي اوبستراكشن بيكون معاه ديجيتال كلابنج وهاليتوزيس وجنرال او لوكالايزد كورس كريبيتيشن. ياتروجينيك الاي سي انهبيتور decrease with causation of treatment. الاي سي انهبيتور بتعمل دراي كاف، وهنشرحها في الفارماكولوجي بتاع الريسبيراتوري سيستم ان هي بتعمل دراي كاف، وبعرف ده من خلال الهيستوري، وجاست ان انا بوقف الدواء بيقلل عندي الكحه. الازمه بيكون لها كاركترستيك مهمه، الويزس والشيست تايتنس والديزنيا، وشرحناها قبل كده مع الديزنيا. الكاف تريجر باي اكسرسايز او الكولد اير may occur with non asthmatic، في الحاجات اللي انا قلت ان هي non asthmatic eosinophilic disease، يعني المرض بسبب الايزينوفيليا بس بيعمل نفس الكاركتر او الكلينيكال بيكتشر بتاعه الازمه. تمام، يبقى الكاف في الازمه بتريجر باي اكسرسايز او الكولد اير، وكمان ممكن يحصل في الاشخاص اللي هم عندهم نان ازماتيك ايزينوفيليك ديزيز. رينو ساينوسايتس بيكون معاها هيستوري اوف نيزل اوبستراكشن، رينوريا وسنيزنج وبيرلنت نيزل ديسشارج وفيشيال بين. تمام، الاشخاص اللي هم عندهم ساينوسايتس او رينو ساينوسايتس بيكون معاهم الكاركترستيك دي، هيستوري اوف نيزل اوبستراكشن، رينوريا وسنيزنج، بيرلنت نيزل ديسشارج وفيشيال بين. الجرد بقى بيكون معاها ديسبيبسيا وهارت بين واتكلمنا عنها. والكاف بتاعت الجرد بتكون افتر ميل والديمينيشت ديورنج سليب والابرايت بوزيشن، ان انا كل ما اما بكون سيتنج او ستاندنج الجرد بيقل والكف بتاعتي بتقل. تمام، بتزيد امتى؟ لو انا اكلت ونمت على ظهري في الفلات بوزيشن وديورنج ايتنج. تمام، يبقى احنا كده خلصنا الكف، نجيبها من الاول تاني سريعا. الديفينيشن بتاع الكف، ذا موست كومن سيبتوم بتاع الشيست، ديفنس ميكانيزم ذات كلير اير واي فروم ميوكس وانهيلد فورم بادي ثرو اكسبلوسيف اكسبيريشن. الايتيولوجي بتاعه يا اما كف ريفلكس عملت اريتيشن شغلته، او السنترال كوزز او هيستيريكال. الباثوفيسيولوجي بتاعي انسبيراتور ميكانيزم بيعمل دي بريثنج او كومبريسيف ميكانيزم، ان انا بقفل الابيجلوتس عشان احبس الهواء داخل اللنج. بعد كده اكسبلوسيف ميكانيزم اوبننج اوف ابيجلوتس كلوجر اوف نيزوفارنكس واكسبيريشن ثرو ماوث ويز نوز. بعد كده الريفلكس ارك بتاع معروف بيبدا ازاي، فيزيكال وكيميكال ستيموليشن، اريتيشن للريسبتور سي ريسبتور او سلو او رابيد ادابتنج في الاير واي والبلورا والبريكارديوم والاسوفاجاس. الامبلس ترانزيت من الفيجاس بتروح للسنترال الموجود في المظله، والافرنت بيشتغل على الافكتور ماسل اللي هو الديافرام والابدومينال والباك والماسل اوف فرانكس والابر ريسبيراتوري اير واي والانترا كوسترال ماسل. تمام، ايه الحاجات الفاكتور افكتنج؟ اوبستراكشن اوف اير واي، برونكال كولابسيبيليتي ولانج فوليوم وريسبيراتوري لانجر ماسل فانكشن واماونت اوف فيسكوستي اوف ميوكس. الكلاسيفيكيشن بتاعتي يا اما تبع السكريشن يا اما تبع الانست الاكيوت اقل من 3 اسابيع، سب اكيوت من 3 ل 8، الكورونيك بيكون اكتر من 8. السكريشن يا اما دراي يا اما بروتكتيف، والسكريشن اللي بتكون في البروتكتيف يا اما ميوكس يا اما سيرس يا اما بيرلنت يا اما بلادي يا اما برونكال كاست. الكوز بتاعتي يا اما اكيوت يا اما كرونيك. الاكيوت في الابر ريسبيراتوري واي بيكون اكيوت انفكشن كومن كولد والالرجيك ديزيز. اللور اير واي بيكون ازمه واسبيريشن وانهيلد توكسين زي الاكسيدنت والفاير. الكورونيك ابر ريسبيراتوري كورونيك انفكشن زي كورونيك رونايتس وساينوسايتس فوكال كورد ديسفانكشن واوبستراكتيف سليب ابنيا. اللور واي زي السي او بي دي والازمه ويز اذر ايزينوفيليك واللونج تيومر. بعد كده الدياجنوز السهله، السيبتوم بتاعتي اللي هي اسوشيتد مع ال الكف لازم نسال عنها، بريزيستنت موست كف وبريسلسنس اللي هي الديزنيا انسبيراتور سترايدر ويزس وفوكال ساين. بعد كده الحاجات بتاعت الجي اي تي عشان الجرد،
اكسسيف فوميتنج وديسبيبسيا وفينجر كلابنج وفيلاتروس رايف. الانفستيشن بتاعتي يا اما ايمجنج زي الاكس راي والسي تي واللاب وبالمونر فانكشن تيست اللاب السي بي سي، والسكوب اللي هي الثلاثه سكوب اللي هم برونكوسكوب والانرجوسكوب والرينوسكوب. بعد كده الحته دي اللي مهمه عشان الام سي كيو، الكاف بيكون دراي بروتكتيف، ومن خلال البروتكتيف بشوف الكوانتي بتاعته الكميه والكاركتر بتاع السبيوتم، هل هو مايكويد ولا ميكوبيرنت. الكاف ان سيجرت سموكن بيكون دوز ريليتد. اير واي اوبستراكشن بيكون معاه ديجيتال كلابنج وهاليتوزيس وجنرالايزد جنرالايزد او لوكالايزد كورس كريبيتيشن. ياتروجينيك كاف الاي سي انهبيتور بعرفه من خلال الهيستوري، وبالديكريز باي ويز كازيشن وفي تريتمنت ان انا اعمل ستوب للتريتمنت. الازمه بيكون معاها ويزز وشيست تايتنس وديزنيا. الكاف تريجر باي اكسرسايز وكومن كولد، وممكن يعمل تراجر للنون ازماتيك بيشنت برضه. رينو ساينوسايتس بيكون معاه هيستوري اوف نيزل اوبستراكشن، رينوريا سنيزنج بالموراري نيزل ديسشارج وفي هيشيال بين. الجرد بيكون معاه ديسبيبسي وهارت بين، بيزيد افتر ميل وديورنج ايتنج، ولانا لو هو نام في فلات بوزيشن بيقل ديورنج سليب و ابرايت بوزيشن. وشكرا.